بين الاسئلة اللي دائما كيجيوني ملي كنسافر ولا كنوري لكم شي فيديو هما الاسماء ديال البلايص اللي كنبقى فيهم، يعني الاوتيل ولا ال hostel ولا ال Airbnb. دائما الاسئلة اما في يوتيوب واما في انستغرام، الحرة فين بقيتي، عطينا localisation، الاسم، عطينا الاسعار. دابا من فوق اي بلاصة مشيت لها غادي نحاول نعمل review على الاوتيل ولا ال hostel باش نعاونكم ونقول كلكم واش كنصح به ولا لا. حنايا دابا في ميامي في الميريكان، غنعمل لكم واحد الخريطة نوري لكم بالضبط فين جات ميامي. ميامي يمكن لك تجلس اما في جهة ديال المدينة كبيرة واما ميامي بيتش، واحد الجزيرة اللي هكذا طويلة، مزيان تبقى اما في ال South Beach واما في الوسط. انا بقيت في هاد la zone حيت هي اللي فيها l'ambiance كثار وال transport فيها مزيان. وهاد المرة قررنا نبقاو في ال hostel. كتعرفوني كيعجبني نبقى في ال hostel، كنتعرف على الناس، كنهضر مع ناس جدادين، ما كنكونش بوحدي. ال hostel اللي اخترنا اسمه Free Hand Hostel. نقول لكم دابا هنايا نخلي لكم l'adresse ديالها بالضبط، وجات في الوسط ديال الجزيره. غندخلوا نشوفوا شنو كاين فيه، شنو كيقدم، وفي الاخر غنقول لكم السعر ديالو بالضبط. يلا كندخلوا، اول حاجة كنجبروا هي ال hall، تما réception كتعمل check-in، اي حاجة احتاجتيها تما. اللي مزيان هنايا عندهم تسوي اذا نسيتي شي حاجة كيبيعها لك، يعني الصابون، déodorant، المهم اي حاجة احتاجتي، حتى flip-flops كيبيعوهم لك. عندهم هنايا اذا نقدر نقص فينا الفلوس تقدر تخرجهم في واحد ال ATM، و هنايا واحد la machine الا بغيتي شي ما، شي حلاوه، اي حاجه. وهنايا تقدر تجلس تخدم ولا تعمل اللي بغيتي ولا ترتاح. واحد الحاجة هنايا هي عندهم بان ممنوع غير في هاد البلاصة تدخل ماكله مع على برا، ما يمكنلكش تاكل هنايا. غندخلوا نشوفوا البيت ومن بعد غنوريكم الاماكن المشتركة حيت مزيونين بزاف، فيهم la piscine، فيهم البلاصة فين تقدر تفطر، تشرب شي حاجه. نبداو بالبيت دابا، يلاه نتاكدوا بان البنات ماشي هنايا. oui البنات ماشي هنايا. فين ما مشيتو ال hostel اللي مشيتو ضروري كيكون عندهم شي بيوت غير ديال البنات. انا دائما كنمشي للبيت غير ديال البنات، و déjà معايا شي ولد ولا شي حاجة كيبقى هو في البيت ديال الاولاد. كاين حتى mixte ولكن jamais ننصحكم mixte. OK هنايا على اليمين عندنا واحد المدخل، هنايا فيه الاشياء اللي نساوها الناس، وهنا lockers، هنا تقدر تخبي شي ديالك اللي بغيتي، وهذا ديالي كتعمل القفل باش ما يوقع والو. دائما هذه الحاجة اللي دائما كنصح بها ديوها معكم. من بعد كنجبروا تواليت نقي كينظفوه يوميا، نتوما كتشوفوا، وحتى الدوتشه نقية. وهنايا واحد الحرة بالصابون ديالك، المهم كلشي. هذه كريمة اللي كنعمل انا، دائما كتسولوني وشي نهار نقول لكم شنو من كريمة كنستعمل انا للشعر، شي نهار ان شاء الله. زيد و شنو كنجبرو هنايا، هادو باش اذا بغيتي تجلس عليهم كيتحركوا. هنا اذا بغيتي تاكل شي حاجة، واخا هي عادة في ال hostel ممنوع تاكل في وسط البيت، ولكن هذا عاملين جوج المساس تقدر تخدم. وشفت الناس كياكلوا، اصلا حتى انا مع دابا رمضان في الليل كناكل، عندي فحال النبيره تما في البيت، ماشي النبيره كنخبيها في واحد l'espace الماكلة، وباش الليل نوض نجبر دغيا نقول قدامي باش ناكل. شنو عندنا اكثر؟ عندنا واحد كوادرو، عندنا المكيف حيت عقلوا باننا حنا في ميامي هذا كيبقى شاعل عليه النهار كامل. وهنايا الكيمان، الكيمان مريحين بزاف، واللي عجباني هي غير 4 بينا في البيت، ماشي بزاف، يعني ما كيكونش صداع بزاف، ما كيكونش الحركة بزاف. غير هو غتجي ميامي واحد البلاصة اللي بزاف الناس كيجيو باش يسهروا، باش يعملوا la fête، يعني خصك تصبر شوية، تصبر على اللي كاين. وغنمشيو l'espace اخرين مشتركة. هنا كاين واحد بيانو اللي كيفهم يضرب بيانو. هنايا عندهم فحال واحد bar resto، ياك تقدر تجلس تاكل. كيوجدوا فيه الفطور، كلشي فطور à part، ما داخل شي. هنا عندهم واحد البار اخر، هنا عندهم عاود واحد ال espace واعر بالجلاس وتما البار. هنا عندهم واحد الجردة تقدر تجلس فيها، وهنايا عندهم la piscine كيف ما كتشوفوا. La piscine واعرة. انا ما قررتلاش كاع شنو اخر. قال لك عندهم هنايا المصبنه laundry والطواليطات. نمشيو نشوفوا المصبنه حيت انا ما شفتهاش. هنا الطواليطات شو دائما نقي، كيكون دائما نقي. تواليت نفتش على ال laundry. هنايا وهنايا كتزيد شي حاجة كتجبر laundry. هنايا تقدر تصبن حويجاتك، وهادشي كيتخلص ب la carte. شحال الثمن والله ما نعرف. حتى واحد الحاجات هنايا يمكن لك تكريهم اللي واعرين، بيكالا تقدر تكريهم مشي بهم South Beach ولا لين ما بغيتي. دخلت بحال هنايا باش نهضر معكم على خاطري حيت الناس تما بزاف. هو هذا ال hostel كيف كتشوفوا انا عجبني بزاف، وكنت غنجلس هنايا غير جوج ليلات وليلة اخرى نمشي لشي اوتيل احسن من هذا، ولكن عجبني وارتحت فيه. والثمن دائما كنقول لكم اذا كنتو غتبوكيو ولا غتشريوهم ما تخلصوش direct هنايا ولا ما تبوكيوش direct هنايا، دائما في les applications كيكون ارخص. انا بوكيت في Hostelworld، خلصت واحد 35 دولار في Hostelworld. ما عندي لا collaboration لا والو مع هاد الناس، واحد l'application انا كنستعملها كتعجبني، كتسهل لي الامور، وتاتوما بغيت نسهل لكم السفر ديالكم هنايا ودا جيتو ميامي. والسلام فاميليا، بحال دائما نتمنى يكون عجبكم الفيديو، تعلمتوا شي حاجة جديدة. الناس اللي غادي يسافروا ميامي نفيدكم، ونشوفوا ان شاء الله الاسبوع المقبل فيديو جديد في دولة جديدة او لهذه ما نعرف. المهم دابا نشوف سلامه. اذا بغيتي تساند هذا المحتوى ما تنساش j'aime، partage، وإذا ما كنتيش مشترك في القناة، حيت سينا ما كيسوالك والو وانا كتعاوني. يلا دابا هي سلامه.